كيلو الجديدة. في هنا طبعا اللي هو الاوتو ريستارت، خلاص، اللي هو باورفول واشنج، اللي هو التيربو درام. خلاص. طبعا احنا الموجود الغسيل فعلا لقينا انه الغسيل التقيل الموجود فيها ده مش بينضف كويس، فلاحظنا انه المشكلة فيها انه بتفتن. فقلت اشارككم طريقة تنظيف الفلتر. هو في عندنا فلترين، الفلتر الاول اهو، وفي وشه الناحية التانية فلتر تاني. هنوريكم ازاي نخش. في عندنا البتاع ده، في هنا حاجة اهي زي ما احنا شايفين، وفي زيها تحت الناحية التانية. بمسكهم تحت بعضيهم بالظبط كده اهو، شايفين؟ بضغط عليهم من ناحيتين، يعني بضغط عليهم تحت كده يعني، تمام، وبسحبها. بص، سهل. خلاص، شايفين ازاي نسحبها واوريكم. بصوا ازاي، طبعا فل. خلاص، دي الصفايه، وفي الناحيه التانية موجود واحده زيها، وهنوريكم ننظف دي ازاي.